انهيار سور ملعب الحسن الثاني بعد هطول أمطار الخير التي نزلت على أولاد تيمة البارحة واليوم. هذا هو السور الذي يحيط بملعب الحسن الثاني. لاحظوا حالته التي أصبح عليها الآن. إن لم تتدارك الجهات المختصة بمدينة ولاد تيمة هذا الموقف، فربما قد يسقط سور آخر على المتفرجين أو على المارة، لا قدر الله. ملعب الحسن الثاني الذي استفاد من عملية التعشيب الاصطناعي، ملعب صرفت عليه الملايين من الدراهم لكي يكون في حلة جديدة، لكن مع الأسف الشديد ملعب لا يتوفر على مدرجات في المستوى المطلوب. متى يتم توسيع مدرج ملعب الحسن الثاني؟ إدارة نادي أمجاد هوارة تكلفت بإنجاز تصميم لمدرج جديد، مدرج يضم مجموعة من المرافق، 4 مستودعات للاعبين، ومنصة شرفية، وقاعة للطبيب، وقاعة للحكام. وتصل تكلفة هذا المدرج الجديد 600 مليون سنتيم. الجهة ساهمت بمبلغ 100 مليون سنتيم. المجلس البلدي ساهم بمبلغ 50 مليون سنتيم. الباقي هو مبلغ 450 مليون سنتيم. فمن يا ترى سيساهم بهذا المبلغ لإنجاز هذا المدرج الجديد؟ هل المجلس الإقليمي أم وزارة الشباب والرياضة أم المحسنين؟ سؤال يحير الجميع